Hello، hey، شو غالي؟ يا احلى مرة بالعالم. وانا مشتاق لك كتير. شو عامل يا غالي؟ يعطيك الف عافية. العشاء؟ ايه كان زاكي كتير، كل اكلك زاكي بصراحة، بكفي انه اكلت من ايديكي. لا شوي كان بنفع اقول انه اكلك حتى ازكى من مرتي. لا ما انت بتعرف انك انت حبي الاول. ايش ما بعمل بتضلك حبي الاول والاساسي. مشتاق لك كتير يا غالي، نفسي ارجع اسكن عندك زي فترة زمان. انت بتستحيش على حماتي؟ طول بالك، طول بالك، طول بالك، طول بالك يا عزيز، طول بالك، طول بالك، طول بالك، طول بالك، الحق حالك، طول بالك، طول بالك.